لا يا قلبي، انت فين هتروح يا قلبي؟ انا بس اشتريت لي طائرة لاتفرج عليها يا قلبي. انا اشتريت لاسلخك واجلدك يا قلبي. ابرم، اسمع صوت النور رنان وخليك زي عمك ابو حيان. اسمع وتعلم، معك الكابتن ماجد يا معلم. خفخا بايكب. ابرم، اسمع بس لو انه القاذفة. يا شباب، اهلا وسهلا فيكم. لحالكم تكرهوها الاف 117 يعني، بس يعني فيها تطلع تمام ولا نبدأ. يلا يا الطاف، تضرب الشوز هاي في برية. يلا اسمع النووي، اسمع لك رجلينا. حلو، اضرب 3 صواريخ نوويين، يعني المفروض يكون 150,000 مو 73,000. يا ما بيكملوها. خلص عم ترك هاي رابطة خالد. طيب كملوها. ديش هذا هاوت لك انت وين تروح مني؟ تعال والله لهوت لك. لو اكسر الحاصف لهوت لك وبدوت لك. وباي باي تمام. مش الحين هدي عندي كيوت اتهباك. اروح لك. راح تطلع الليلة. بلا خلاص اتلوك الشباب، ما ضرب انا مستفيدة فيك. ما بيكملوها. No problems. Let's go. ولا هنا 5 تلوك. راح هون. تكتب مع سارفس 500 سنة. تعالوا هون. يلا. روح بيعرف ايما دودوب شعلاتو. معرفتك يا خياتو. يلا رح تبلع. مش عكيفك. باخد قول واخر دا. كأني جايب دمجالين. اوه ماي جاد، واتحطها بطيارة صارت دمجالين جدا. فوجدنا بالهيطان. يلا بلا مش الحال. باي سلم لي المجتمع. كلم لي شايل دمجان البهدل جايب وانا. يلا ابلع انت. وهي خاف. والله مش الحال. مات عمك ابو فياض. جيم تاني لسه شبعنا منه الساعة. يعني تمام. خارج الفايكين يعني هذا تبع الغواصة ما طبيعي. أجيب ما طبيعي. ذي كريزي كامل. أبلود صار شو صار إني كل حتى تبع الغواصة ما هو تمثيلي. مش كده راح يلكني هيك. لا ده إذا بيضل يلقى فيها نضطر نتخلص منه. بدي اتخلص منك يعني. إذا تضلك مصيبة كبيرة. انت اولا ما بجيب دمج. ثانيا بده اياه وقتي. فانا راح اخلص عليه من الاخر. خلص عليه. ما بدي اخلص عليه هو بنفسه ذاته بالذات. لساته هاي ابو ايام. يلا يا عمو يلا. أنا وقت القيلولة الأبدية. وهات تربيت 100,000 لبدنك يا بدان.
لك بدي لك لا سريع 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 يا جماعة. هاي أفضل شي عملته مدن وورشيبس بهالقاصفة. هاي اللي استفدنا منها، أما هديك ال F-117 ما استفدنا منها شي. we know how to blow water. تعال خد لك الوردي مني. استنى بعد هلا انت ماني فاضي لك. وينو؟ لك كأنه مات. لك مات القبا. يلا نو بروبلم. تعال انت في حضن الوطن. تعال يا حبيبي لوب. تعال ارجعي نعشق ونعيش مع بعض حياتنا. باي باي. ده مش انا وصلت 753 ذي ألف. بالوعد يكون انا دمج 1,500,000 طلعتي 10 مليار. هنلعب فيك شوي. انت اشتريناكي مشان تتفرج عليكي. هيك تصميم لازم تكون الطيارة سرعته تكسر الصوت. لا يلي مصمم الطايرة أكيد فايت بالهيب. يا عمي عدل فيها. بدأ إسقاط الهور. حط بدالة صواريخ موجهة وخلصت للصاب. وسافيها عليني وسنة السرية. شو ستمية يا مو طبيعي. حاطط علم أمريكا مشك والمنظرة من تحت. وينو هذا بلها؟ تعال. دول الفريق الروسي. دول الأول بين الكرة في العالم. تعال نمبر 1. ابلغ. لك شارلات ذكر حتى شارلات هلال. الريلود تبع شارلات مطوي. يا ربي مو طبيعيين يا جماعة. بلاي خلاص شرهار. شكرا. وين القاصفي؟ روح تبسط من الخبر. اوكي. مليون. يعني في نهايتك باي باي. طبعا نسبة تتهاوى وتثبت وجودك انه نحن هنا والافلام ودون هذه الامور. ولكن يعني انا رأيي هلا شوفوا الطيارة حلوة بس يقبلوا تعديلين بس. زود السرعة وبدال هل اسقاط الهواء صاروخ موجه ويعلوا شوي قوة الدمج للصاروخ الموجه. هذا الليزر 33,000 تردي كان حتى أقل. لازم أقل شيء عمره 60,000. يعني حرام. وهذا 18,000 كمان. المسافة بعيدة. يا سلام يا سلام. خلاص نووي استهدنا عندي انتهيت. سلام.